قفص الاتهام. على بركة الله نفتح الجلسة. ملف رقم 6 11 أكتوبر 2013. الماثل في قفص الاتهام هذا اليوم هو المسمى والمدعو محمد فاخر بصفته مدربا لفريق الرجاء البيضاوي لكرة القدم. سي فاخر، شكرا على الاستجابة للدعوة أو الاستدعاء بلغة قفص الاتهام. شكرا لراديو ميد راديو، وهذا شرف انني نحضر معكم هنا لان متبع البرامج ديالكم، وكنظن هذا البرنامج عندكم غادي يخلي ان يعطي الضوء للجماهير عامة الرياضية ولا الرجوية على ما يدور في فريق الرجاء. في فريق الرجاء. النيابة العامة مختار الغزيوي اليوم التوني وسبرديلا ديما خضراء، ولكن تحقروا عليا اليوم انا معنا امي شوية في هادشي الرياضة العالم ديال الكره. اذا نخبروا السي فاخر بما انه يمثل في قفص الاتهام بانه عندنا ثلاثة ديال اللاءات، هذه شروط: لا لرفض الجواب، لا لطلب الاستعانة بالشهود او الدفاع، ولا للغة الخشب. متفقين؟ متفقين. اذا كانت شي حاجة اللي كتهمني انا ما نقدش نهضر على شي حد بلاصة شي حد اخر. صافي، اللي كيهمك انت المهم هذا الشيء متفقين فيه. ما مشيت عند البوليس شي نهار داروا لك شي محضر؟ الحمد لله، grâce à Dieu non. Si هذا dernièrement كان un petit accident de circulation عادي. عادي. المهم اليوم ان شاء الله غادي نعلموك كيفاش الا عيطوا لك البوليس غتعرف كيفاش تجاوب، تكون عارف الاسئلة. على كل حال اقسم ان اقول الحق ولا شيء غير الحق. السي فاخر. غنقول لك اقسم ان اقول الحق ولا شيء غير الحق، ولكن انا من عادتي انا هكا بلا ما تقسم. بلا ما نقسم انا هكا مزيان. كنخلي الامور تبقى واضحة، ولا مع راسي ولا مع الناس اللي كيشتغلوا معايا ولا مع عائلتي ولا مع الجمهور. مزيان، هذا الشيء اللي بغينا نسهلوا علينا المأمورية، غادي يكون لاعب مفتوح، ما نديروش شي خطه على كل الاحتمالات، كل بحال زعما مع الشغل. إذا نفتحوا المحضر ونبداو بالتحقق من الهوية ديال الماثل أمامنا. محمد فاخر بن عبد الله بن صلاح وبن حاجة بنت محمد. شحال في عمرك؟ زايد في 3 في 27 7 53. 27 7 53. المهم نضربوا الحساب السادة المستمعين. فين زاديتي سي فاخر؟ في الدار البيضاء. في الدار البيضاء، فين بالضبط؟ في المدينة القديمة. المدينة القديمة. وفين ساكن دابا؟ ساكن الآن ساكن في جهة بوسكورة. جهة بوسكورة. الحالة العائلية؟ متزوج وعندي ثلاثة ديال الأبناء. ثلاثة ديال الأبناء، الله يخليهم ليك. ميرسي. بل درتي شي ريجيم السي فاخر؟ de temps en temps. نقصتي شوية، ما بقيتيش منفوخ بزاف؟ لا، المهنة ديالنا شوية كتكون فيها ضغط و le stress، و le stress بعض الخطرات كيخليك انك tellement stressé كتبدا تاكل بلا وقت. ça m'arrive بعض الخطرات في الدار انني كنزل بالوحدة وجوج الليل la cuisine pour اسمو، لان كنسهر بزاف. كتغلق؟ لا، كنسهر بزاف لان متبع الامور ديال الفريق والعمل و les visionnages ديال les matchs وديال الفريق رجاء ولا ديال الخصم اللي غنلعبوا معاه، كياخذ ليا تيطلب مني وقت كثير، فمن تما ما كيبقاش عندك وقت ديال الاكل، يعني كتاكل في اي وقت جاك الجوع. وقت ما جا الجوع مرحبا. انا حيت كتجيني في شكل مدرب شوية غليظ. هذا دابا هذا هو الغلط اللي كيكون، لان ماشي هو اللي كيدرب. عندك 30 لاعب انت مسؤول باش يدربوا هما. الا بديتي تدرب انت من الاحسن دير مهنة اخرى، لان بطا عليك غير امتى انت توصل المعلومة ديالك للاعب. فالا بديتي انت كتخلط معاهم فجيتي انت كتدرب، ما بغيتيش تتدرب. معقولة والله الا معقولة. ولكن السي فاخر علاش كتبان ديما مغوش؟ علاش؟ لا غير هذيك peut-être انا شوية sérieux في الخدمة، et puis اللي كيبان مغوبش اولا اللي تيقول لك تيغوت في ال banc de touche، هذا هو اللي من الناس ما كتفهمش. ماشي قضية غوات، c'est beaucoup plus un remplacement d'ordre tactique. كتعرف ان اللاعبين الاغلبية عندهم des problèmes de formation، c'est une culture tactique، وكيولي لك اللاعب في المقابلة يمكن à tout moment تدور لك مقابله بين يديك، فكتبقى دائما متبع اللاعبين وكت essaie de faire beaucoup plus un remplacement، وكتنبهوا اكثر ما كتغوت عليه، والناس تيسحبوا ان هذاك c'est son اشارة ديال انك غاضب عليه. لا، c'est beaucoup plus un remplacement، لان كيف كنقول ديما un match de football ولا لعاب الكره بحالو بحال الحليب، اي وقت درتي يفيض. donc خصك تبقى. حاضر 90 ولا 95 دقيقة وانت وراه باش يمكن تنبه اللاعبين، ولكن كتبقى م concentré يعني على المقابلة وفي le rectangle vert اكثر ما انت في les tribunes. في les tribunes يكونوا 60000 ولا 15 ولا 22، c'est pas mon problème. كاين اللي تيقولوا بان المدربين ديال الكبار ديال اوروبا والعالم كيساليو خدمتهم في ال vestiaire، وذاك الوقوف في ال banc de touche وذاك الغوات وذاك هذا مجرد تمثيل في تمثيل. لا، ما كاينش تمثيل. علاش نقول لك ما كاينش تمثيل؟ تما ما كاينش تمثيل، y a pas de problème، parce que انا نرجع لك اسمه التكوين، il a une culture، une philosophie de jeu، une culture tactique. عنده la culture tactique كتعطيه les grandes lignes، هو كيطبق. هنا لا، الاغلبية ديال الدراري راه ما عندهمش واحد une formation اللي تخليه انه في الملعب ça va tellement vite que tu n'as pas، الا ما كنتيش واجد ومهيئ، ça va tellement vite que tu ne peux pas. خص اللاعب يكون عنده lecture، قراءة اللعب قبل من الخصم، وكتاخذ l'information. ملي كتاخذها من عينيك، l'information elle est transmise لمخك، ومخك كياخذ الاجراءات اللي خصها دير على حسب القراءة ديال اللعب ديالك، وعلى حسب la situation اللي فيها انت، وعلى حسب le nombre d'adversaires اللي كاينين و le nombre de coéquipiers وفي la surface اللي فيها. ومن تما ما غنوقفوا، هذه ماشي فيديو غنوقفوا نقول لهم الله يرحم والديك، كنفكروا لك 3 ضد 2 اش غنديروا. ça part très vite. هذا هو الفرق ما بين des joueurs qui sont formés et des joueurs qui sont pas formés، اللي ما عندهمش. donc الاجوبة ما عندوش الا كنتي بحال، je vais dire un exemple que c'est pas، ملي كتكون حافظ اش نقول لك، 3 fois 3 كتقول لي 9، tout de suite كتخرج. الا قلت لك 3 fois 3 وانت ما حافظ شيء، كدير يدك وراك بحال اللي كنا كنديروا بكري وكتبدا تحسب صباعك، le temps de savoir 3 و 3 6 واسمو. donc هذاك le temps اللي تعطلتي باش تخمم فيه هو اللي خلاك ان هذيك l'action اللي بغيتي دير ماتت، ولات une autre action. متفقين. ما قلتي غير ودي السي فخير، من غير التدريب عندك شي حرفه اخرى، شي مهنه، شي بيعه وشريه؟ j'étais informaticien. J'étais informaticien. بعدت من الكورونا كاع واحد الوقت ملي ساليت كلاعب ومشيت je suis informaticien، je suis programmeur analyste. Donc j'ai fait de l'informatique depuis très longtemps. خدمت في، بلا ما نقول، des banques اللي خدمت فيهم en tant qu'informaticien، en tant que programmeur. ومن بعد لظروف خاصة رجعت للكرة ورجعت للتدريب. رجعت للتدريب، ودابا دير شي بزنيسه، شي بيعه وشريه كما كيديروا الكويريه، كيديروا القهاوي، كيديروا؟ moi انا المهنة ديالي هي مدرب. مدرب، alors que ما عمري كنت داير في الحسبان انني شي نهار ندير تدريب. يوجبك ليه؟ قلت لك c'est un parcours de circonstances favorables اللي خلات ان واحد الوقت كان جا الله يرحمه العماري، الله يرحمه، واللي تعلمت منه بزاف، جا الفريق رجاء، وانا j'avais quitté الرجاء ديك الساعه، ولكن بقات عندي العلاقة مع اللاعبين اصدقاء ديالي، دولمي وفتحي وكاع الدراري ديال l'équipe اللي كانوا مازال كيمارسوا. انا ساليت الكره، puis on était ensemble كنمشيو نشوفوا الماتش واسمو. من بعد كنتلاقاو في العشية بعضياتنا après الماتش، j'ai commencé كنهضر معاهم على الكره، ce qu'il fallait faire ديك الساعة تلقائيا كلاعب اسمو. من بعد ملي جا العماري، تاع العماري il était un peu très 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 sérieux و très rigide. بالعقليه ديال الرجاء ça va pas marcher. الا كان واحد trop sérieux، trop rigide، ça va casser. donc خاص طاحت l'idée الجوج الناس اللي كنشكرهم على اسمه، هو الاستاذ غلام، لا، استاذ غلام ماشي غلام، سي غلام تا كان من les grands présidents اللي عرفت. فهذا استاذ غلام كان مع المعطي الله يرحمه، مع السملالي الله يرحمه، مع معاش كان مع مكتب، هو اللي كان مقابل la formation، ودرنا الحسن اللي كانوا هما مقابلين la formation، هما اللي فورماونا، هما اللي يلعبونا في l'équipe première. donc هما اللي جاو عندي من بعد، قال لي ودي est-ce que ça te dit تجي l'équipe؟ قلت لي l'équipe première ça va pas، انا زعما l'équipe première بعيد انا على l'équipe première. كان استاذ فردوس هو ال président. Non، parce que جا سي العماري وانت كتعرف الدراري وغتكون خط الربط بينك وبينه، لان ça va casser، هو trop rigide والدراري trop nonchalants، ما عندهم كيضحكوا. ديك الساعة on jouait pas les titres ولا اسمو، كنلعبوا beaucoup plus pour la galerie، pour le plaisir ديال هذاك الجمهور. كانت الرجاء زوينه. اللي كيلعبوا بلا titre بلا حتى حاجه. mais سي محمد كيف كنعرفوا الله يرحمه العماري. Il était trop rigide، غادي يبغي يلعب l'étude ولعب donc مع les joueurs، donc خص شي واحد يدير خط الربط. دير الحل الوسط. الدراري مشاو هضروا مع هاد المسؤولين وقال لي ودي on préfère يكون، لان كيهضر معنا محمد في الكره واسمو كيفهم شوية في اسمو، هو اللي يكون اسمو كيعرفنا وكيعرف سي محمد. Puis عيطوا لي، مشيت هكاك، ولكن j'ai fait l'année معاهم، les 5 derniers matchs ما مشى سي محمد، كملت انا، c'était bon. من بعد قال لي tu continues. تلاقيت، لا، تلاقيت مع واحد اللي ودادي، هو سي محمد الصحراوي. معروف في اسمو، كنا كنخرجوا جميع واسمو وكنا كنهضروا، وقول له سي محمد نهضر معاك، حيت كان لعب معنا في الرجاء ملي كنت انا يلاه بديت junior في l'équipe première، كان هو déjà في الرجاء. قال لي احسن حاجة الا بغيتي تمشي في هذا ال domaine هي ترجع للور. قلت له ما فهمتش سي محمد. قال لي ارجع للور احسن لك، لان طلعتي بزاف والرجاء كبيره، طيحه غتكون صعيبه، الا طحتي ما غتعاودش تنوض. قلت لي qu'est-ce que tu me conseilles؟ قال لي من الاحسن si tu aimes هذا ال métier بدا من التحت، خذ وقتك. ما تزربش. ايه، tu as déjà une étiquette en tant que قبيح، ملي كتلعب قبيح ونقولوا les termes كيف تيقولوا، مسلقط وهذا وهذا. Et ce que tu fais، كنت نخرج نمشي، عزيز عليا نسهر، عزيز عليا، donc ça va pas marcher. من الاحسن تبدا في les jeunes. Puis جا عندي المسؤولين et pourtant y avait un bon salaire، y avait des primes، و j'ai refusé. قلت لهم non، غنمشي s'il y a possibilité نخدم معكم مع les cadets. C'est la اسمو مشيت ديك الساعه، le salaire ديالي ولا اسمو، j'ai laissé tomber الخدمه، و le salaire ديالي كنمشي نشري به كتوبه، كنظن ما كنخلي حتى بلاصه. J'avais des وكنشكر واحد et pourtant ودادي، واحد الدري بوسلهام سعد، ودادي، كان un steward، quand j'avais besoin de bouquins ولا شي حاجة هو اللي كنعطيه ليه، وكانوا اصدقاء ديالي من العائلة وداديين، وكنا كنتلاقاو في بورغون. Et puis هذه باش une parenthèse، الوقت اللي بدينا نلعبوا مع الواك واللي بدينا نلعبوا مع les titres، وديت نلعب مع تندرب الرجاء، كنتلاقاو عند هذاك الدراري، وكيجيو هذوك الدراري ودادين، منهم واحد بالخليل الله يرحمه مسكين، مشى تيجي يقول ليه، تيقول ليه ما كاين اللي دارنا هذا المصايب فيك هو انت، انت اللي كنتي كتجيب ليه الكتوبه. قراه باش Donc ملي مشينا مشيت مع les jeunes et puis j'ai passé واحد 3 années، كنت كنكمي بحال كيكميو العاديين، ماشي هادشي ديال دابا، ما كنعرفوش شنو هادشي ديال دابا، mais كنكمي الكارو عادي واسمو، كنت كنخرج كيف كنقولوا كنشرب. Et puis j'avais على مسؤوليتي ولاد الناس، يعني واحد 22 ولا 24، دراري صغار. كنجتهد au niveau sportif، c'est-à-dire entraînement اسمو، parce que كنقراو. كان اسمو مثال سيء. Mais المثال un peu اسمو، et même واحد الدعاية واحد الوقت ما بين الناس واسمو، تقول ويلي جايبين هذاك النهار كله واقف هنا في البار فاسمو في les boîtes فاسمو. مفلس مع راسك. C'est une image. لا ما مفلس، j'étais bon vivant، عزيز عليا نسهر نضحك، انا راجل نكته، نضحك، نتفلى، نخرج، نتسنت الموسيقى، عزيز عليا الموسيقى. Donc مشيت هكاك et puis داز واحد العامين ولا 3 سنين، بديت تنجتهد et puis ولات بحال une drogue هذيك الكره، وليت كنجتهد اكثر، الدراري كنحس بهم كيسمو. واحد الوقت je me suis posé la question، محمد اللي بدا مع les jeunes، 3 ans après ce n'est plus le même. تنقول علاش؟ اولا ما بقيتش نكمي، باش نعطي l'exemple، deux ما بقيتش كنسهر ولا نخرج نشرب ولا، donc je devais être l'exemple. ملي دات 3 سنين لقيت هذوك les jeunes عطاوني اكثر ما عطيتهم، لان اولا tellement احترمتهم وتنحسبهم ولادي، لان حتى واحد ما كيبغي ولاد الناس يكونوا عند استاذ مفلس. معقول. Donc انا وليت رابح حوايج. حتى انت دخلتي سوق. Même au niveau du langage ديالي، تعرف langage footballistique ديك الساعة كان شوية كما كنقولوا، باش نقولوا les termes، كان شوية langage مسلقط. تخسر الهضره. وليت تخسر الهضره، donc كنولي كنحضي الامور اللي كتخرج من فمي. Après 3 années لقيت انا عطاوني هذوك الوليدات اكثر ما عطيتهم انا. ايوا سيدي بصحتك، ولكن انت التدريب زعما بغض النظر على هذا الشيء كيجيب شوية الفلوس، قالوا لي عندك شي 20 مليون السي فاخر. C'est le salaire ديالي، j'en suis fier. ياك هي هذيك بعدا، الثمن هو هذا. الثمن، parce que بزاف د الحوايج الناس ما كيعرفوهمش. بحالاش؟ اولا c'est au détriment de ta santé، لان كتضيع فيها صحتك، لان كتخدم 24 sur 24 الا كنتي كتبغي المهنة وكتبغي وعندك مسؤولية وباغي. Deux، اعز الناس عندك شكون؟ هما عائلتك، هما ولادك. Tu n'es jamais تضحي بهم، tu n'es jamais avec ta famille. السبت والحد ملي باركين، انت في طنجه ولا في الهند ولا في غانا ولا في اسمه. الوقت اللي كتبرك الاثنين هما كيقراو، يعني كنتخالفوا. واحد النهار مع الجنرال حسني بن سليمان اللي كنشكرو بهذه المناسبه، لان دوز معه وقت كبير وهو راجل كبير كبير بزاف. كنا كنهضروا هكا على اسمو، وكنت كنمشي مع 6 الصباح، انا كنمشي هنا في الدار البيضاء، كنمشي les FAR 6 الصباح شوية au centre. واحد الوقت عرف لان كلشي كيوصل، قال لي: vous êtes plus militaire que nous. قال لي: 6 الصباح قالوا لي كتجي. قلت له: oui، parce que خصني نوجد اسمو. كان معايا جعفر ولا préparateur physique. واحد الوقت ما بقاش بغى يجي معايا. ما كنت كتخلع بالجنرال وصافي كتمشي بكري. لا non، ال travail ديالي انا في دابا 7 du matin sur terrain. هو اللي راه كيسمعوا فيا، لا اللعابه لا ال service sécurité، انا وجوج الناس sécurité tous les matins 7 الصباح. donc مشيت انا نهضر اسمو، قلت له: ودي mon général. قال لي: كيفاش كدير مع اسمو؟ قلت له: ديروا له قدموا لي ولادي منصف وصال اسمو، oui هادو وليدات وهذا باباكم متشرفين. كتخلي ولادك وكتخلي صحتك et au détriment de ta famille اكثر من هادشي. et حاجة اخرى، tu perds ta liberté. الا ضيعتي حريتك ما بقاش عندك والو، ما تقدرش تخرج للزنقه، ما تقدرش تمشي للبحر مع ولادك وتطيح في الرملة وتلعب معاهم ويرشوك بالرمله وتطيح. وتسمع المعيور من الجمهور. ما تخرج معاهم في الزنقه. باغيين يمشيو، نعاود لكم حوايج اللي اسمه، ما بقاوش باغيين يخرجوا معايا. علاش؟ ملي كنا كنخرجوا اش كنديروا؟ كنطلعوا في السيارة وكنديروا ديك الدورة في عين دياب وكنمشيو للماك درايف ولا شي حاجه، publicité، باش ما ننزلش ويعطيونا الماكلة واسمو. الوقت اللي كيقولوا نخرجوا بابا ولا اسمو، كنقول لهم واخا، تيقول لا، كنا غنطوفوا، حيت تمشي سيدي عبد الرحمن وترجع وتسمو، لا كنا غنطوفوا، c'est pas la peine، خصنا ننزلوا، الا كنتي تنزل معنا. قلت لهم: je ne peux pas، الا تخرجوا مع ماماكم. واش كتخاف من الجمهور اسي فخير؟ لا، ماشي كتخاف من الجمهور، كاين اللي كيقول كلمة خايبه، كاين اللي كيقول كلمة مزيانه، وانت مع ولادك اش غدير؟ واش تخرج ترتاح ولا تخرج تضرب؟ je préfère يخرجوا يرتاحوا. الا ارتاحوا كيرتاحوا بلا بيا انا. معقول. الا كنت معاهم انا ما كيرتاحوش. سي فاخر، كيقولوا عليك بانك exigeant شويه، كتطلب بزاف. je suis exigeant مع راسي بعدك، لان قلت لك كنعس في 2 3 الصباح، 7 الصباح راني في ال terrain. je ne fais pas de sieste. le visionnage ديال les matchs ça me prend 3 4 5 heures pour visionner un match، pour préparer un match. donc je suis exigeant انا مع راسي. انا من صغري، c'est une qualité و c'est un défaut، ما كنبغيش نخسر في كل شيء من صغري. دابا نلعب انا وياك الكارطه سي، بلا ما نلعب ولا حتى حاجه، تلاقينا في البحر ولا piscine نلعبوا الكارطه، نبغي نربح. je suis comme ça، ماشي انا كنديرها بالعاني، انا suis comme ça. وهاد l'exigence. وهاد l'exigence كتخلي ان بعض الخطرات كدير الضغط على راسك، على عائلتك وتاع اللعابه. ما كتعرضش مع الصورة ديال الرجاء اللي هي فرقه اصلا اسطورتها في اذهان الناس اللعب الزوين المطلوق اللي ما عندوش مع النتائج. كاين فرق ما بين، حيت بزاف الناس، ونرجعوا لهذا الموضوع، تيقولوا اللعب زوين. اش كتبغي تقول باللعب زوين؟ دقه دقه الرجاء اللي إيه دقه شحال ما بقاتش. دابا غير بلاتي، دقه دقه، ما كرهتش غنهضروا، فكرني في هذا الموضوع. تيكي تاكا ديال البارسا. هذه كتمشي الا كنا نمشيو les buts ونمشيو نماركيو ونديو des titres. دابا الجمهور اللي كان ملي كنت نلعب انا ما كانوش عندنا les titres، mais كان كيجي جمهور كيبغينا. دابا الجمهور باغي les deux، باغي et le style، la philosophie ديال الرجاء et le résultat. هادشي ما يمكنش. من تما غنبغينا، لا بغينا نمشيو في هذا الموضوع، ما je n'ai pas de problème. هادي c'est une culture، c'est une philosophie، c'est une formation كدار في الصغر وكيوصلوا هاد اللاعبين الفريق الاول. mais هاد الساعة au niveau de la formation tu n'as pas des joueurs اللي غادي يكونوا واحد 80 ولا 90% ديال نفس التكوين اللي كاين. كاين لاعب كيجي من هنا وكاين لاعب. على دابا نجمعوا les meilleurs joueurs الدراري ال formation هاني l'école، ما كتبغيش تدخلهم من l'équipe. هادشي اللي كتقول انت. لا الجمهور. لا الجمهور، انا غنجاوب. هضرت الجمهور. لا بلاتي، دابا باش لا نمشيو هكا ونرجعوا لل cachet، parce que c'est très important باش خص الناس يفهموا. تفضل. ملي جيت للرجاء هذه السنة اللي مضات، واحد شهرين قبل دربنا، تلاقيت مع اسمه، il avait un projet بودريقه. قلت له: ديال ال projet كي داير؟ le projet sportif فيه انا. قال لي: فيه انت، لا قبلتي واسمو اتفقنا، ال projet sportif انت عنده d'autres projets. قلت له: oui، pas de problème. قال لي: ودي ها les objectifs، شنو هما les objectifs في هذا ال projet واسمو؟ من les projets اللي فيه نديو championnat. علاش؟ priorité des priorités championnat. علاش؟ à votre avis؟ علاش؟ باش نلعبوا la Coupe du Monde. باش نلعبوا ال Champions League. Deux، pourquoi pas la Coupe du Trône؟ لان تخاصمنا مع la Coupe du Trône depuis 2005 وكان خسروا في 16 finale مع ايت ملول. وكنخسروا في 16e de finale مع المحمدية هوات، وكنخسروا في 16e de finale مع اسفي، وهادو كلهم في terrain نا. Donc كاين واحد تعطش لهذيك الكاس. Donc هادو كلهم الثقل كبير وغادي يكون على كتافي. وتحملتي المسؤوليه. Donc تحملت المسؤوليه، قلت ليه à condition بغيتي نمشي نديروا هادشي، ها اللي غادي يخص، لان انا ولد الدار وها اللاعبين اللي عندك، لان كنعرف الداخل ديال الدار اش فيه. Donc il y avait des joueurs، mais بهذوك les joueurs je ne pense pas، في رايي المتواضع، اننا نمشيو بهم بعيد. ما يمكنش. كان عندنا يسوفو، باكايوكو، مالكويت، صواري، محدوفي، الحواصلي، ايت العريف، بالعامري، هوبري et j'en passe. هادو كلهم اما en fin de contrat، on veut pas renouveler، اما خصهم يمشيو في حالهم. كان امين الرباطي. دار خوات، لا باقي ديك الساعة ما كاينش. هذه العام اللي فات. خلي هذا العام. Donc ملي اتفقنا على une Coupe du monde، donc le contrat على الاقل غادي يكون sur 2 années، لان كاينه le championnat تعطيك la Coupe du monde، ماشي ملي تسالي ال championnat اللعابه يمشيو في حالهم. Donc خصك على الاقل تسيني معاهم un minimum de 2 années. Donc ce qui a été fait، جلبنا لاعبين باش اسمو في السنة الاولى، alors que ça doit normalement prendre plus de temps باش يكون انسجام. في السنة الاولى دينا البطوله، دينا الكاس، وتاهلنا la Champions League، تاهلنا la Coupe du Monde ب 66 نقطة اللي سنين ما كانتش. ما فات. شوية البطولة ماشي à l'aise. واخا. ماشي à l'aise. ماشي على حنا كاين فروق ما نجبدهمش، خاضوا اللعابه قبل منا وكان عندهم عام قبل منا اللي normalement يجنيو الثمار ديال هذيك العام. اللي حنا لا، في la première année وصلنا بعداك لهادشي، on a marqué 74 buts، 56 في البطوله، et 8 ولا ما في la coupe و10 في la coupe arabe. 74 buts راه ما كيطيحوش من السما. Donc il y avait une équipe بالوقت القليل باش خرجنا هذا الفريق. Donc مشات الامور في اتجاه. والتقليعه هذا العام ماشي. هاد السنة لا، حيت tout dépend ديال اسمو، ما يمكنش تهضر على دابا وعلى l'avenir لما هضرتيش على ال passé. مزيان، دابا شو واقع للرجاء؟ دابا nous traversons comme tous les grands clubs. غير هو امتى كيكون ضجه اكثر؟ ملي كيكون un club كبير. الرجاء c'est un grand club، donc quand il traverse une période difficile كدير ضجه. المشكل فين؟ في المدرب، في الفريق، في رئيس الفريق، في يعني الجمهور؟ باش نفسر لك. حيت الناس كيعرفوا المدرب. يكون لا، le premier responsable c'est l'entraîneur. ها دابا انت كتحمل مسؤوليتك السي فاخر. لا، le premier responsable c'est l'entraîneur، mais il n'est pas le seul في les composantes ديال l'équipe، حيت ما عمر entraîneur بوحدو في الفريق. كاين لاعبين، كاين staff، كاين مسؤولين، كاين جمهور et cetera. Donc il peut pas lui seul assumer la responsabilité، sinon غندير فرقه ونربح بها الفلوس، نشاركها مع واحد اخر. Donc le problème اللي بدينا، on a commencé une très bonne préparation. بدينا مشينا la Hongrie، جينا راه les matchs amicaux، on a fait les plus grands matchs amicaux. من تما la barre طلعت اكثر، ولاو les supporters ديال الرجاء ولا الناس عامة تيقول لك الرجاء غادي كل شيء. هذا العام. غادي يديو كل شيء. قوسوا عليكم. Donc on a pris les équipes de très haut ومشينا دخلنا. ملي بدينا البطولة لعبنا les 5 les 4 premiers matchs. Les 4 premiers matchs on a un retard، دابا حيت الناس كتهضر، on a un retard de 5 points. 5 points. Par rapport لداكشي اللي مسطرين. انا ما نهضرش على فريق اخر، عندنا 6 points دابا. Moi je tableais un minimum، هادشي اللي كنحسب، كنمشيو 5 par 5 matchs، un minimum de 5 points، de 11 points. Un minimum, sinon plus. Mais le minimum, c'est 11 points. Nous avons un retard de 11 points, de 5 points. إلا مشيتي دابا وحسبتي tous les 5 matchs ب 11 points، كتلقى l'aller tu termines à 33 points. Tu es dans le parcours، dans le temps d'un champion. انا ما نتقارنش مع حاجة اخرى، لا، حيت كاين اللي غادي يقارنك مع تطوان عندها 9 فايتين. انا حسابي بوحدي، c'est un minimum. Nous avons un retard اللي خصنا نجيبوه في هاد les matchs à venir. Mais اللي وقع هو c'est beaucoup plus une crise ماشي د اللعب، c'est une crise de résultats. ملي لعبنا les matchs، c'est beaucoup plus l'inefficacité. حنا ما كاينش فريق كيخلق فرص اكثر من اللي كنخلقوهم حنا، ولكن كنهضروهم لاسباب كثيره. Nous avons perdu l'un de nos meilleurs joueurs. باقي ما بداش la saison، بورزوق il est suspendu. كاشاني blessé، l'infirmerie. صالحي blessé. Déjà trois joueurs sur la même ligne. Et le seul joueur اللي كاين دابا، كاين d'autres joueurs en pointe، c'est ياجور. تال سعد il lui tourne le dos. Il fait tout le plus difficile. يعذب une des défenses. Mais ما بغاش يدخل.